بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم الزلفلون، ومرحبا بكم في قناتي وقناتكم عالم ليلى. الشعر يحتاج إلى تغذية، ومن الأفضل أن تكون ماسكات طبيعية، وخاصة الشعر المجهد بالصبغات الكيميائية. لذلك يجب استخدام ماسكات لتغذية البصيلة لكي تعيد نشاطها، وبعدما يصبح الشعر قوي وأكثر صحة يستطيع الشعر أن يزيد في الطول بكل سهولة وبسرعة. وهذه الوصفة التي سأقدم اليوم ستمنح الشعر القوة والصحة واللمعان وكذلك الطول بإذن الله تعالى، وترجعه مثل ما كان في السابق. نحتاج في هذه الوصفة إلى زبدة أي نوع متوفر، نحتاج كذلك إلى حبة بيض، ونحتاج إلى زيت زيتون، وكذلك إلى عسل نحل طبيعي، وإذ لم يكن متوفر نشتري أي نوع من الصيدلية. نحتاج كذلك إلى زيت جوز الهند، وآخر مكون نحتاجه في هذه الوصفة هو ماء الورد. نأخذ ملعقة كبيرة من عسل النحل الطبيعي، نضيف إليها ملعقة كبيرة من زيت جوز الهند، ونحتاج كذلك إلى ملعقة كبيرة من زيت زيتون. وكلما كانت المكونات أصلية وذات جودة تكون الوصفة أكثر فعالية. ونضيف بيضة كاملة ونمزج هذه المكونات جيدا حتى تندمج مع بعضها. بعد ذلك نضيف ملعقة إلى ملعقة ونصف، يعني على حسب الزبدة، على حسب طول الشعر. أنا هنا أضيف ملعقة ونصف لهذه الخلطة، وأنت بإمكانك إضافة ملعقتين كبيرتين. هنا ملعقة كبيرة، سأضيف النصف، يعني ملعقة ونصف. ومن الأحسن أن نذيب الزبدة قبل استعمالها في الوصفة لتسهيل العمل. وهذا هو الشكل النهائي للوصفة بعد ما قمت بإذابة كل الزبدة. أما بالنسبة لطريقة استعمال هذه الوصفة، ضعي هذا الماسك على الشعر والفروة مع عمل مساج خفيف حوالي دقيقتين، ثم لفي الشعر على شكل كعكة وغطيه ببوني أو كيس بلاستيكي واتركيه مدة ساعتين، ثم اغسليه بالماء والشامبو. وبعد شطف الشعر جيدا قومي بخلط نصف كوب من ماء الورد مع نصف كوب من الماء، واخلطيه جيدا ثم اسكبيه على شعرك، وهذا للتخلص من رائحة البيض وإعطاء الشعر رائحة طيبة ومنعشة. قومي بهذا الماسك مرتين في الشهر، يعني مرة كل 15 يوم، للحصول على أفضل النتائج، وستندهشين بإذن الله تعالى من نتائج هذه الوصفة. ومن الاستعمال الأول ستلاحظين فرق كبير جدا. هذه كانت وصفة اليوم، نتمنى يا رب تعجبكم وتجربوها وتستفيدوا منها ولو بالقليل، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم، في أمان الله.